ايضا اقرا بعد، بس انا ما اريد اخذ من وقت عبد الحسين الحلفي. لا انا اريد استمتع حقيقة يعني. اهل العلوقه. اهل العلوقه ما يقول الشيخ. لا لا لا. احب ايش قد اضحي صاحبه وبالروح، بس وين القى صاحب حتى اضحي له؟ احب ايش قد اضحي الصاحب وبالروح، بس وين القى صاحب حتى اضحي له؟ وحق من وسم حروف الرسالة بلا، وحق من صفن الشام بزناجيله، وحق تل العقيلة الخلد التاريخ، وحق كل دمعة من طبعت بشيله، طبع بسمار طبعي وميزه بالبسمار يثبت بي طبع لو زاد تنزيله. الزمن علمني اضحك للضحك وياي، واللي يبكيلي ترس عيوني ابكيله، وبخده احط طينته كذاب، طبعني وصرت سن بمناجيله، ترف ويا اللي يودني وحاد ويا الحاد، وعيل ويلي يعيل وعيل تشعيله، امر مرة الموس بخشم كل كذاب، وقص حتى الهوى من يلعب بذيله. ده سولف بس يا قلبي من الحكي البسكوت، سولف بس يا قلبي من الحكي البسكوت، سمعني احس سكتاتك طويلة. سولف بس يا قلبي من الحكي البسكوت، سمعني احس سكتاتك طويلة. تعبني الصبر شترجع ودي يصير، وش حصل بدر من هم شناشيله. صح لولا الصبر ما طاب جرح ايوب، بس صبر النبي من يقدر يشيله. صعب اللي كان ظلك هسه يتعداك، وهضيمه اللي يشتكي لك هسه تشكيله، وذله ذله اللي يشتهي ترابك يشيخ عليك، وكبير اللي ما يجي لك انت تمشيله. يا صبر الشمس يسحق عليها الليل، وتموت العصر والفجر تحييله. ما تنشف القصة من العرق نهران، وما توقع النقطة ما تهفيله. ثقيلة النقطة من توقع ولا تنشال، بس ممكن جبل من يوقع تشيله. ابو فراس عبالي خلصت يعني. يا اخوي على راحتك عشان اشد واقف على قلبي. ثقيلة النقطة من توقع، مو شفت يريد يحكي. لا لا. ثقيلة النقطة من توقع ولا تنشال، بس ممكن جبل من يوقع تشيله. سالف يا قلب منك صبر ما اريد، سهران الخلق خلي يسمع احكيله. اريد ان شهرزادك ما تذوق النوم، وليلة تصير اريد من الف ليلة. ليش اللي تحبه يصير لك دفان، ينبش من وراك وانت تبنيله. علمني الزمن موت الدمع بالعيد، وعاشور اللي يمر عيونه بديله. والليلة لحق لو تعب الناطور، واللي ينوخذ حقه تلوق للشيله. والشيله اللي ما تجي سلعته بعرم ماي، هو عمل يذب العتب على الشيله. علمني الزمن موت الدمع بالعيد، وعاشور اللي يمر عيونه بديله. والليل لحق لو تعب الناطور، واللي ينوخذ حقه تلوق للشيله. وشيله اللي ما تجي سلعته بعرم ماي، هو عمل يذب العتب على الشيله. ولا يغرك العقرب اعمى من الراس، ما يحمل بلا بس البلا بذيله. وتتتش على شفك لو طحت وتقوم، بس لو طاح شفك من يتتشيله. تتتش على شفك لو طحت وتقوم، بس لو طاح شفك من يتتشيله. علمني الزمن حكمة كبرت وياي، الزبيله انقفل ما حد يعبيله. بس يرخص تراه بعين كل الناس، ويلقى الماي يعجبه يفتح زبيله. بس هاي الزمن ما نصح بيها وياي، ما عد الزلم لما انسرج خيله. حط عنانهن بيد الردي يا حيف، والجربه صرت والسكتة تكحيله. ده سالف يا قلب بلكي الجروح تهيد، بلكي الموتة وحده نموت هالليلة. سالف على السواتر عن عم الناظور، عن دم الشهيد الما نشف سيله، عن ارض الحرام وحيرة اللي يمشون، عن صوت الرصاص وعن مواويله، عن صبر المواضع. من خلال الشاجور، عن قبرك اللي بيدك فوقك تهيله. دخيلك يا علي والخوف ينقط خوف، دخيلك يا علي ومن غيرك تخيله. بتشينا المقابر كيف بعدنا صغار ونلعب بالمقابر، قمنا ختيله وضحكنا على الكذب حد ما على النيشان، وبكينا على الصدق واحنا مشاتيله. ما يبقى الزمن مقلوب بينا يدور، لابد من تمل تنطق تماثيله. كون الراح يرجع هسه حتى يشوف ابن انسان اللي يذلنا شلون ندعي له. اللهم ربي تحفظه بس بسكوت نلفظها دخيلك لا تعدي له. هذا جاي يسوي؟ نعم شيخ. تمرين حقيقة ما جلسة أغلب الموجودين شعراء، يعني ما أتصور شاعر يكتب 5 أبيات يحسبهن أفضل، فأنا أعتز بكل القصائد شيخنا اللي كتبتهن، بس ممكن أقرأ لك يعني 5 أبيات. لا مو ومضة، أم وابنها مع هاي الأحداث. فقدت ابنها وهو يمشي وياها، فكتبت 5 أبيات. تقول له بعدها ثار، بعدها ثار جدمك تارس البيت، بعدها ثار جدمك تارس البيت، وبعد ريحة ضحكتك فوق الخدود، وبعد لهفة شبكتك تحرق الثوب ودللولك بعدها مدفية الزنود. أنا أدري الموت حق بس ياخذ ارواح، يا يمه ايش غيره وظل ياخذ ورود، يا يمه الشاب بيك استعجل الموت ووقف قدام عيني وكسر العود، اجت بي الرصاصه ودارت عليك لان شافت الغيره بقصتك جنود، وما شفتك طفل ممدود على القاع كان شفت العراق قباله ممدود. الله الله. ذبذب الوطن اعتيادي.